ليكم يا ابطال. النهارده كنت جايب حلويات حلوه جدا، بس اقول لكم على حاجه يعني متزعلوش منها. احنا عارفين حاجات طعمها دي. انا جايب بس بونبونات عشان الناس اللي متعرفش. خد يا صديقي انت بقى. نفتح بسم الله الرحمن. يلا ايه ده؟ شكله غريب قوي، اكيد حراق هتعذب. بسم الله. ده مش حراق. مش حراق خالص ولا سبايسي. دوق لله. دوق الجاي ده بقى. الجاي ده انت هتستغربوه. هو what's this؟ ده دي استنى اقول لهم قوام تحت. هي دي المفروض يعني عسلية، بس شكلها مختلف. بس مش العسلية اللي احنا بناكلها، عسلية تانية مش عسلية. هي بتاخد كده طويلة عاملة شبه العصاية، مش عارف. وده شكلها في الحقيقة شكلها اسود اكيد. او يعني البيضة دي هنشوف طعمها ايه يعني. ندوق بقى طعمه. بسم الله. شكلها مش شبه السوشي اوي. من بره طعمها حلو، من الابيض لا وحش. اللي بعدين نجربوه السوداني. شوف طعمه ايه. ده سوداني مش اي سوداني، ده سوداني بالكاتشب. شايفين هو لون بتقول اكيد. بسم الله. والله حلو. هبدأ اكل منه ده بقى. خلاص ياسين ايه انت بتاخد نفسك. واللي جاي ده بقى بوني القهوة. نفتحه كده نشوف طعمه ايه. بس اثنين دو اثنين دو تقريبا. ناخد حتة بس صغيرة. ايه ده؟ لا ده خطير. معلش ده دي بقى 20 معلش. يا لهوي كده فوق الاخر حاجة. ملبس بالكوكا كولا. يلا بقى دوق طعمه. الله بسم الله. طبعا عليه كوكا كولا بتضحك. اكيد طعمها هيبقى حلو برضو. بسم الله. ايه ده؟ خطير. وكده خلصنا نهاية الفيديو. متنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب او اول